الجزائر كتودع كأس افريقيا امام نيجيريا من دور الربوع في مباراة نقدروا نعتبروها كانت عبارة عن حصة تدريبية للمنتخب ديال نيجيريا. الجزائر ما قدمت حتى شي حاجة كيشفع لها انها دوز للنصف النهائي. ديك الهضرة ديال الجزائر لم تخسر البطولة بل البطولة هي التي خسرت الجزائر، فهي هضرة ما عندها حتى شي معنى، لانه تو سامبلومون الجزائر ما قدمت حتى شي حاجة في الادوار اللي قبل كتقول انها كان خصها تكون بلاصة نيجيريا ولا السنغال ولا المغرب. كانوا شي نقاط ايجابيه قلال لمشاركه الجزائر في هذه البطوله، كانوا شي لاعبين اكتشفناهم انه ممكن تعطاهم فرصه احسن، لكن في المباراه نيجيريا شفنا انه بحال ماتش بين واحد الفرقه اللي هي بروفيسيونيل وواحد الفرقه اللي هي ديال الهوات، ماشي غير بدنيا لانه نيجيريا ربحات كل شيء، ولكن حتى تكنيكمون كان واحد الفرق كبير بين المنتخبين اللي خلانا نشوفوا واحد لا فيرسون ديال الجزائر لا حول ولا قوه لها. الناس اللي كيدويو على اخطاء تحكيميه، على تحيز تحكيمي، على شي حاجه بحال هكا، فاج بونس حتى لو تاكورد داك البيلانتي وتعطاو كاع الفرص اللي دوا عليهم، فالنيجيريا كانت غتربح لانه كان بامكانها انها تسجل حتى الخمسه حتى سته ديال البيوتا، غير شويه ديال الرعوانه ديال المهاجمين، شويه ديال لو ديشي اللي كان عند نيجيريا، واخا انها لعبت مزيان مي كان عندها بزاف ديال لو ديشي في اللعب ديالها. دونك هذه المساله هذه راه متجاوزه. دابا الاقصاء كاين، الجزائر عندها واحد الفرصه ديال 4 الى 5 شهور باش تعاود ترتب الاوراق ديالها، باش سورتو توجد اون كوب دو موند اللي باش تكون ريفيرونسيال بالنسبه لها، لانه عندها علاش تبني، ولكن خص دماء جديده. وصلنا للمرحله ديال النهايه ديال الجيل ديال بونجاح ورياض محراز مندي بن سبعيني، ودوكو خصهم دابا يكون عندهم واحد العناصر جديده